يا هلا بيكم وحلقة جديدة من محمد الأسمر أو أسمر أو مثل ما تحبون تسموني سموني. هذه الجزء الثالث من سلسلة شرح كتاب المؤمن الصادق. المؤمن الصادق هو كتاب لإيريك هوفر، كتب هذا الكتاب بعد الحرب العالمية الثانية، وبعد ما ظهرت النازية بشكل كبير بدأ يتساءل إنه شلون هذا الشخص يكون متطرف أو الإرهابي، شلون تتكون هذه الحركات الإرهابية أو الحركات المتطرفة. لذلك سمى هذا المؤمن الصادق بالشخص اللي عنده نزعة إنه يتبع حركة معينة لحد الموت، مستعد إنه يضحي بنفسه وعائلته من أجل هذه الحركة. إذا ما شايف الجزء الأول والثاني من الملخص أو الشرح للكتاب أتمنى أن تشوفهم، راح تلقى الرابط هنا أو بالوصف، وبعده كمل الجزء الثالث لأن المعلومات كلها متسلسلة. وبهذه الحلقات احنا نفسخ أو نشرح بالضبط هذا الشخص شلون يفكر، أو قبل لا يفكر شنو الأشياء اللي تخلي هؤلاء الأشخاص ينضمون لهذه الحركات. يذكر الكاتب أيضا أنه هذا الشخص بالرغم أنه بعد ما ذكرنا أنه هذا عنده ولاء مطلق لهذه الحركة، فتشوفه بنفس الوقت عنده استعداد كبير من تغيير ولاءه لحركة ثانية. فأنت ما طول تشوف حركات متنافسة مثلا الشيوعية والنازية، فأنت خلي ببالك وخليك متيقن دول الأشخاص اللي يتبعون حركة معينة عندهم استعداد كبير بالانتماء للحركة الثانية. لذلك فإن قادة هذه الحركات الجماهيرية أو المتطرفة يشوفون بأتباع الحركات الأخرى أتباع محتملين لحركاتهم أو لأفكارهم. لذلك أحد القادة النازيين ذكر في كلمة له يقول أنه باستطاعة تحويل أشد الشيوعيين احمرارا إلى نازي متعصب خلال 4 أسابيع فقط. ذلك من الطبيعي تشوف أنه حركة دينية تتحول لحركة قومية أو حركة اجتماعية والعكس صحيح. عزيزي المشاهد لازم تفهم أنه الازدواجية خليك ها؟ روح انت تكمل، خليني انا اشرح لك هذا الجزء للمشاهد. انا بعد راح شوي ارتاح. الازدواجيه في المعايير هي الرفيق الابدي للمؤمن الصادق. عزيزي المشاهد الجزء الجاي من الفيديو مهم جدا تفهمه. اذا كنت تريد تحكم على امه او تشوف وضعها العام، فلازم تشوف الوضع العام للطبقة الأقل شأنا بالمجتمع. فعندك مثلا الطبقة الوسطى في المجتمع هي الطبقة الأغلب أو أكبر طبقة في المجتمع. هذول الأشخاص دائما يكونون أشخاص عاديين يؤدون واجباتهم بشكل طبيعي ويؤدون أعمالهم. بالغالب ما يكون لهم قرار مباشر بالتغيير، أو ما يكونون من الأشخاص اللي مؤهلين أن يكونون متمردين على المجتمع أو على الوضع العام بشكل عام. واللي يحكم هذه الطبقة هم أقليتين. الأقلية الأولى هم طبقة الصفوة أو الطبقة المتفوقين من جهة، وجهة أخرى هم حثالة المجتمع. إيه حسيسي حثالة المجتمع. فالصفوة لهم دور كبير بالأدب، بالسياسة، بالاقتصاد، بالصناعة، بالزراعة. أما الطرف الآخر أو حثالة المجتمع فهم أيضا يلعبون دور كبير في مسرحية التاريخ. فالمسرحية اللي نعيشها احنا يوميا يتحكم بها مجموعتين أو طبقتين. الطبقة الأولى هم طبقة الصفوة، والطبقة الثانية هم حثالة المجتمع أو الغوغاء كما سماهم الكاتب في الكتاب. والسبب الدور الكبير اللي تلعبه هذه الطبقة، طبقة حثالة المجتمع، هو عدم احترامهم للنظام العام أو عدم احترامهم للوضع العام. وأيضا تشوفهم أن هم يعتقدون أن هم ما لهم قيمة، حياتهم ما لها قيمة، وأيضا ماكو أي أمل في علاجها. وتشوف هذول الأشخاص أيضا أنهم يكونون مستعدين للانضمام للمجموعة، لأنهم حياتهم لوحدهم مثل ما قلنا ما لها أي قيمة إلا بعد ما ينضم لهذه المجموعة. ومن هذا عزيزي المشاهد تقدر تستنتج أنه حثالة المجتمع هم الحجر الأساسي لتكوين الحركات المتطرفة. حثالة المجتمع وطفلة الحجرة حمار. والمجتمع اللي ما يحتوي على هذه الطبقة فهو بالعادة مجتمع يحتوي أو يتمتع بالاستقرار والنظام وأيضا السلام. أنا كملت، مع السلامة وتعالي أنت كمل. إيه تروح. فأنا أكثر الأشياء اللي تشوفها تركز عليها هذه الجماعات المتطرفة أنه إمكانية الانصهار داخل المجموعة، ومن أجل هذا الشيء لازم هذه المجموعة تسلخ هذا الفرد من شخصيته وذاته وتميزه. فهذا الشخص لازم ما يكون محمد أو أحمد أو جاسم أو مايكل أو أليكس أو فيليب أو أي شخص، وأيضا ما لازم يعتقد أنه هو كائن مستقل. فتشوف من توجه السؤال لهذول الأشخاص من أنت؟
راح تشوف جوابه يقول لك أنا عراقي، ألماني، روسي، أمريكي، ياباني، أو مسلم، أو مسيحي، أو يقول لك القومية أو المذهب أو العشيرة اللي هو ينتمي لها أو العائلة اللي هو ينتمي لها. وما دامت هذه المجموعة حية فلا يمكن للفرد أن يموت. يصبح الموت أسهل لما يكون مجرد طقس في مسرحية ما. بحقيقة أنفسنا احنا ماكو أي شيء يخلينا نموت من أجله، لكن لما نكون نتصور أو نتخيل أنه احنا مجرد ممثلين في مسرحية ما، فتشوف رهبة الموت والقتل راح تختفي ويصبح مجرد عمل في مسرحية ما. فتشوف واجب قادة الحركات الجماهيرية هو طمس حقيقة ورهبة الموت أو القتل عن طريق خلق وهم أنه احنا كلنا مشاركين في مجرد طقس من طقوس مسرحية مثيرة. وهذا الشيء ممكن يفسر لك لماذا القتل أصبح شيء بسيط ما له أي رهبة. عزيزي المشاهد، شكرا لأنه شفت الفيديو لهذا المستوى، وأيضا أحب أشكر كل شخص تابعني جديد، وأشكر كل شخص قاعد يتابع الفيديو وهو ما يفهم عربي لكن يتابع عن طريق الترجمة اللي ضفتها بآخر فيديوهات. ترجمة متوفرة بالإنجليزي والألماني، فأي شخص عندكم ما يحكي عربي أو من أصدقائكم تقدرون ترسلوا له الفيديو إذا شفتوا فيديو مفيد ممكن يضيف قيمة لأي شخص يشوفه. لا تنسون اللايك والاشتراك في القناة وفعل الجرس حتى يوصل لك تنبيه كل فيديو أنشره. وبالنهاية أنا أسمر، شكرا لكم.